طاجين بالفلفله. السلام عليكم بنات، الخوت، الخواتات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. هما الطويجنات اللي كيبغيو يكونوا دابا الصيفيين، طاجين بالفليفله عامره، كاين الكريعات قسمتهم في النص، درتهم بالروز والكفيته. هانتوما الفلفله حاره، هاد شويه، يا سلام، كاينش تحميره. بنات، الفلفله هذه كنطحنها مع مطيشه، كنطحنها مع مطيشه وكنديرها باش كتعطي هذاك اللون الاحمر. فلفله حمراء مقطعه طرفات، مطيشه كنطحنهم وكنديرها في la sauce نيشان. الصوص هنايا طيبتها هي الاولى، من بعد هاد باش عمرت. هانتوما هي فيهاش فلفله حمراء ولا حك ديال المطيشه ولا ديك سميتو مطيشه اخرى، طحنتها مع مطيشه وقزبور والثومه وسميتو قزبور والثومه، ودرت المنسمات. المهم واحد البصليه بصيله، هادشي اللي كاين. انا درت لكم، صورت لكم داكشي عشوائي. هانتوما كتبدا الطنجره كتغلي. تجي واعرة، التليفون غيطيح. يلا بالصحة والراحة.